السلام عليكم ومرحبا بكم كلكم في هاد لا فيديو هادي. اول حاجه بغيت نقول كنشكر الناس بزاف اللي تفاعلوا في ديك لا فيديو وتفرجوا فيه. كنتمنى تكونوا استفدتوا وخديتوا واحد الايدي جينيرال سور لا كونجيغازون. عرفت راسي تعطلت ما بين ديك لا فيديو وهاد لا فيديو اللي غادي نحط لكم دابا، غير كنت شويه عيانه مي الحمد لله بخير. دابا كنا غادي نشوفوا هاد لا فيديو هادو خاص غير بلا كونجيغازون. غنحاول ندير لكم واحد السلسله خاصه بلا كونجيغازون، يعني غنعزل لا كونجيغازون بوحدهم والغرامير وعلاش لا نديرو حتى لورتوغراف والفوكابولير، يعني داكشي اون جينيرال ديال الفرنسي باش تشدوا لا باز. المهم كيف قلت لكم هاد لا فيديو دا غادي يكون خاص بواحد اول درس في لا كونجيغازون اللي كيجيني انا تري امبورطون، وهو لي برونون دو كونجيغازون. كي شفتوا في لا فيديو اللي فاتت هضرت لكم على كل حاجه في كونجيغازون اون بريف. دونك فهنا غادي نهضروا اون ديتاي على اي حاجه شفناها في لا فيديو اللي فات. كيف قلت لكم انا غنهضروا على لي برونون بيرسونيل اولا لي برونون دو كونجيغازون. حاولت في هاد لي برونون، يعني في هاد الدرس هذا ديال لا كونجيغازون حاولت نعطيكم واحد جو غاتيان، يعني اللي هي واحد القاعده اللي تكون بسيطه بدي مون لي سامبل ومفهومين وكل شيء يفهم شنو كاتبه. ودرت دي زيكزارسيس باش اي حاجه في القاعده اولا في جو غاتيان كاينه ملي نطبقوها في التمارين تكونوا فهمتوا. ما كاينلاش تبقاو مثلا شايفين غير الجو غوتيان وما تعرفوش كيفاش تطبقوها في دي زيكزارسيس بليزيور شوز. داكشي علاش انا اختاريت دي زيكزارسيس اللي هما سامبل، دي فراز لي سامبل ومفهومين وكل شيء ممكن انه يفهمهم. المهم دابا يلا نبداو معنا في اول جو غاتيان عندنا. Premièrement, je retiens les pronoms de conjugaison indiquent qui fait l'action. يعني les pronoms de conjugaison اللي هما les pronoms personnels اللي هما je, tu, il ou elle, nous ou vous ou elle ou il avec s. هادو هما اللي كيتسموا les pronoms de conjugaison اولا les pronoms personnels. هادو شنو هما هاد les pronoms كيفاش كنعرفوهم في الجمله شنو كيفيدونا؟ هادشي كلشي غادي نتفهموه في هاد جوغاتيا. كيف قلنا لا فراز الاولى في جوغاتيا اش كتقول؟ les pronoms de conjugaison indiquent qui fait l'action، يعني كيبينوا لينا شكون اللي كيقوم بهذاك الحدث اولا شكون اللي كيقوم بهذاك الفعل. هذه هي اندي كيف في لاكسيون، كيبينوا لينا شكون اللي كيقوم بهذاك الفعل. هادو هما الدور ديال لي برونون دو كونجيغازون في الجمله، يعني كيبينوا لينا شكون اللي قام بهذاك الفعل. كيفاش زعما احنا غادي نفهموا هادشي مزيان اون ديتاي في لي زيكزارسيس. غير بقاو متبعين معايا وكملوا معايا لا فيديو حتى الاخر باش تفهموا داكشي اون ديتاي. المهم الحاجه اللي خصكم تفهموها اول حاجه شنو هما هاد لي برونون دو كونجيغازون اولا لي برونون personnel. هاد لي برونون دو كونجيغازون كي انديك يعني انديك كي في لاكسيون، كيبينوا لينا شكون اللي قام بهذاك الفعل. هنا ملي هاد الجمله هذه كتبين لنا الا عطاونا جمله وفيها لي برونون دو كونجيغازون اوتوماتيكمون غادي نعرفوا غير القاعده اش كتقول، يعني بحال المفهوم شنو هو اولا لو رول اولا الدور ديالهم شنو هو، وغادي نعرفوهم في الجمله اوتوماتيكمون. المهم نكملوا دابا. قال لك لي برونون دو كونجيغازون ils peuvent remplacer un nom. عندهم تاني دور اولا دوزيام chose هي ان لي برونون دو كونجيغازون ils peuvent remplacer un nom. يمكن لهم يغومبلاسيو يعني يعوضوا لنا واحد لو نون. يعني مثلا في بلاصه ما نبقاو نعاودوا مثلا دوك لو نون ديما، يعني لو نون هو الاسم، بلاصه ما نبقاو نعاودوا دوك لو نون ديما كيحيدوا لينا هما داك لا ريبيتيسيون، يعني كيحيدوا لينا ديك الاعاده وكنعوضوهم بهذوك البرونون دو كونجيغازون اللي كيكون مناسب داك لو نون. مفهوم؟ نكملوا دابا شفنا جوج الحوايج. شفنا باش كنعرفوهم في الجمله، وشفنا حتى المفهوم ديالهم اللي هو انديكي في لاكسيون، كيبينوا لينا شكون اللي كيقوم بالحدث اولا كيبينوا لنا شكون اللي كيدير لينا داك الفعل. لو او شفنا تاني حاجه انهم كيغومبلاسيو لينا واحد لونو، يعني كيبدلوا لينا واحد لونو، كيبدلوا بلاصه مثلا داك لونو مثلا احمد في كاع الجمله كنبقاو نديروا داك احمد كنحيدوا داك احمد كنديروا ايل.
tout simplement. المهم ندوزو دابا بالنسبه لي برونون دو كونجيغيزون كيتقاسموا لينا جوج الاقسام دو كلاس. عندنا الكلاس الاول اللي هو سينغولي والكلاس الثاني اللي هو بلوريال. بالنسبه للكلاس الاول اللي هو سينغولي، شنو هي بعدا كلمه سينغولي؟ سينغولي هي مفرد. كنحاول نهضر بالعربيه باش ما بغيتش نهضر لا فيديو كامله بفرنسي باش حتى اللي ما فاهمش بشوي بشوي، ولكن ابري راه كاينين شي وحدين هما اللي او ميم طون كيبغيو يتعلموا الفرنسي بالكومونيكاسيون. المهم هذا غير واحد الايدي بالنسبه للناس اللي كيقولوا زعما علاش كتهضرش هكا، غير كنحاول نبسط المفهوم. وبالنسبه لاي كلمه قلتها بالعربيه وكنقول لو مون ديالها بالفرنسي، ديروا واحد بتي جوندا حداكم، يعني واحد لاجوندا اللي تكون صغيره وتكونوا تنوطيو فيها كاع داكشي اللي مو اللي كيبان لكم اسونسيال وغادي تحتاجوها. مفهوم؟ دابا بحال هنا سينغولي، سينغولي راه بالعربيه هي المفرد والبلوريال بالعربيه هي الجمع. مفهوم؟ نكملوا دابا. بالنسبه الكلاس ديال سينغولي او لا الكلاس ديال سينغولي عندنا بروميير بيرسون، دوزيام بيرسون، تروازيام بيرسون. يعني شنو هذاك بروميير بيرسون كنمعنو بها هي جو. بروميير بيرسون هي جو، يعني كتقدروا لا ميتريس تسمعوها او لا في دوطخ دي زيكزارسيس في لا كلاس كتقول لكم بروميير بيرسون دو سينغولي. بروميير بيرسون دو سينغولي راه هي جو. كاينه دوزيام بيرسون دو سينغولي راه هي tu، و troisième personne singulier كاينه il او لا elle. singulier كلشي مفرد هنا. اوكي ندوزو لداكشي اللي كاتبه انا بلا كولور بلو. كيف ما كتشوفوا تماك كاينه موا، يعني في موا كتعوض لينا جو او لا جو كتعوض لينا موا لا ميم شوز. يعني كيفاش؟ يعني يقدر يعطوكم داكشي دي زيكزامبل غنشوفهم في لي زيكزارسيس. باغ اكزومبل كنلقاو شي جمله فيها مثلا موا، خصنا نعوضوها بواحد البرونون بيرسونيل اللي كيكون مناسب ليها. يعني شنو في نظركم موا اوتوماتيكمون غادي نعوضوها بجو لحتاش موا كتكون معاها جو. مفهوم؟ حاولت نبسط لكم ليكزامبل. المهم في لي زيكزارسي غتشوفوا هادشي بلي فراز وبكل ما اليوم. المهم دابا نكملوا عندنا دوزيام بيرسون دو سينغولي اللي هي tu، كتكون معاها توا. توا الا قال لك رومبلاسيو توا بواحد البرونون بيرسونيل او لا البرونون دو كونجيغيزون اوتوماتيكمون غادي نديرو tu. مفهوم؟ دابا بالنسبه troisième personne singulier عندنا lui. lui كنغومبلاسيوها ب il، داكور، و elle كنغومبلاسيوها ب elle نفسها لا ميم. مفهوم؟ نعاود نبسط لكم واحد الحوايج اخرين اللي كاين شحال من واحد ما كردش ليهم البال. باغ اكزومبل دابا موا شناهي؟ موا هي انا، يعني جو كنهضروا على راسنا حنا، كنهضروا على نفوسنا زعما حنايا. توا كنهضروا مثلا على انت ولا انتي، هادي بالعربيه. ما كنحاول انا كنتفادى انني نبقى نعطي تراديكسيون زعما بالعربيه فرونسي في اي كلمه. كاينين شي كلمات اللي ممكن تعرفوهم وكاينين دوطخ مو اللي ماشي بالضروره خصنا نبقاو نترجموه. المهم كيف قلنا عندنا توا يعني هي انت ولا انت، كنهضروا على واحد البيرسون اخر من غير حنا، يعني من غير ريوسنا حنا اللي كنهضروا عليهم. عندنا عاوتاني لوي هي إيل كتقال المذكر، كتقال مثلا اي حاجه اللي هي جماد من غير الاسم، من غير الاسماء، يعني من غير الاسماء ديال واحد الاشخاص، من غير لانو كنديروها حتى مثلا شي حاجه اللي هي جماد كيف كنقولوا بالعربيه ولكن تكون مذكر. داكوغ. ال كنديروها حتى هي الاسماء لي نون ديال واحد دي بيرسون اللي هما فيمينا مؤنث، وحتى هي كنديروها حتى هي الجماد ولا شي حاجه بحال هادي ولكن او ميم طون تكون مؤنث بحال لا فواتور. لا فواتور غادي نغومبلاسيوها بال لحتاج فيمينا اون بلوس دو سا ما singulier donc on remplace ب elle sans s féminin singulier en même temps il est جماد. فهمتوني؟ يعني كنحاول نبين لكم كيفاش زعما كنقصد شي حاجه اللي ما كتحيدش كيف كنا كنعرفوا يعني بالدارجه كيف كيقولوا بحال هذاك اللعبه الا كنتو كتفكروا ديك اللعبه ديال حرف ولد بنت خضر داكشي. المهم كنحاول نبسط لكم بالالعاب وداكشي باش تفهموني اكثر.
هادشي اللي كاين. كيف قلت لكم إيل كنديروها المذكر، دونك المذكر شنو هو بالفرنسي ماسكولا، و إل كنديروها بالنسبة للمؤنث بالفرنسي فيمينا. مفهوم؟ دونك صافي سالينا مع السينغولير. غندوزو دابا دوزيام كلاس اللي هو البلوريال. بالنسبة للبلوريال عندنا نو، vous, elle avec S, aussi il avec S. بالنسبة نو عندنا quelqu'un et moi. يعني كيفاش كتقدروا تلقاو في الجملة في واحد لا فراز quelqu'un، يعني هذاك quelqu'un يعني شي اسم ديال واحد البيرسون ولا اسم كيف ما بغيكم، ماشي بالضروره ديال انسان ديال زعما لوم ولا اي حاجه، واحد الاسم ومعاه ديك لو مو ديال موا، يعني معاه ديك كلمه موا، يعني اوتوماتيكمون كنغومبلاسيوها بنو. لحتى شنو عندنا موا دونك غادي نغومبلاسيوها. من غتفهموا هادشي اون ديتاي كيف قلت لكم قبيله مع لي زيكزارسيس اللي غادي نخدمو. المهم من بعد دابا عندنا فو حتى هي لا ميم شوز، غير كاين واحد لا ديفيرونس بيناتهم. عندنا حتى هي فيها كلكا لا ميم بحال نو، ولكن لا ديفيرونس نو كتميز بموا و فو بتوا، يعني اوتوماتيكمون تشوفوا واحد الاسم ديال واحد البيرسون ولا لو نو ديال اي واحد، يعني ماشي بالضروري يكون انسان ديال اي حاجه ومعاها ديك لو مو ديال توا، اوتوماتيكمون غادي تكون فو. من بعد عندنا ال هنا اون بلوريال اس، يعني ملي كيكون عندك الجمع كيف قلنا بلوريال هي الجمع بالعربيه، يعني ال لي زوتر، يعني كيكون شي واحد مجموعه. كيف قلت لكم حتى في الكلاس الاولى سواء كاينه سواء ال او لا ال بالنسبه سانغول ولا بلوريال ديما كنمعنو بها فيمينا، ديما المؤنث. غير بالنسبه للسانغولي كتكون مؤنث مفرد يعني فيمينا سانغولي، وبالنسبه لدوزيام كلاس فيمينا بلوريال يعني مؤنث الجمع. مفهوم؟ بحال عطاتكم ليكزامبل عطاتكم في السينغولي قلت لكم لا فواتور، دونك غادي نديرو ال بلا اس، يعني ال في السينغولي. الا قلت لكم لي فواتور غنختاروا ال لحتاش فيمينا سياره يعني فيمينا، ولكن لي فواتور مجموعه ديال بليزيور فواتور، عندنا مجموعه ديال ماشي فواتور وحده ولا عندنا اكثر من وحده. اون فوا كتفوت لينا رقم واحد دونك راه كنمعنو بها الجمع اكثر من وحده، دونك غادي نديرو ال افيك اس. وبالنسبه ال كتكون معاها او، يعني او اكس، هي هذه كنطقوها او حتى هي او، اولا كيكون لي نون ديال واحد لي بيرسون غير هما خصهم يكونوا ماسكولا يعني مذكر باش نديروها في ايل. الا كان مفرد راه غادي نديرو سينغولير يعني ايل بلا اس، الا كانوا بلوريال راه غادي نديرو معاها اس. مفهوم؟ دابا فهمنا مزيان الجغرافيا شنو كتقول. خصكم تضبطوا معايا هادشي مزيان، تحاولوا كيف قلت لكم قبيله ديروا واحد لاجوندا صغيره تنوطوا فيها اي حاجه بانت لكم، يعني اي حاجه لو مو كنقولوا بالعربيه فرنسي، واي حاجه حاولوا تنوطيو باش تعقلوا. ولكن هادشي راه خاص ضروري المراجعه مينيموم واحد 30 مينوت ولا 1 اور 3 jours par semaine minimum. هادو ماشي زعما ما تراجعوش وتقولوا لا راه ما عقلناش ولا هادي، لا ضروري خاص المراجعه. المهم كنتمنى تكون الشرح وصل لكم تكون هاد القاعده دي بسيطه. حاولت ندير لكم كيف كيديروا لكم يعني في ليكول، حاولت ندير واحد القاعده صغيره بسيطه بديمون لي سامبل، ومورا غادي نديرو دي زيكزارسيس باش تعرفوا ريوسكم واش فهمتوا داك جوغاتيان اللي هي القاعده او لا ما فهمتوهاش. المهم دابا غادي ندوزو لي زيكزارسيس، خليكم معايا حتى الاخر باش تفهموا داكشي اون ديتاي. المهم دابا غادي ندوزو ليكزارسيس. كيف ما شفتوا عندنا واحد دو زيكزارسيس. بروميير اكزارسيس اللي غنبداو به دابا، premier exercice doit recopier ces phrases en remplaçant chaque groupe de mots par le pronom qui convient. هذه هي la question. recopier ces phrases يعني غادي نعاودو مثلا نقولو هاد لي phrases عندنا et en remplaçant chaque groupe de mots، وغادي remplaçant يعني هاد الكلمه هادي شناها قبيله في الجغرافيا remplacer، donc en remplaçant chaque groupe يعني غادي نعوضو chaque groupe de mots يعني
واحد الجروب ديال لي مو مجموعه ديال الاسماء باغ واحد لو نون كي كونفيان عفوا باغ واحد لو برونون كي كونفيان يعني باغ هذاك لو برونون اللي شناهم قبيله اللي هما كيتسموا لي برونون بيرسونيل اولا لي برونون دو كونجيغيزون كي كونفيان يعني اللي مناسبين كل شاك جروب دو مو غادي نعوضوه بواحد البرونون اللي كيكون مناسب ليه. اول بالنسبه لكم نتوما يعني حاولوا نخدموا غادي نخدم معكم دابا لي فراز كاملين ولكن نتوما اللي كتفرجوا في هاد لا فيديو حاولوا مثلا تبعوا معايا ملي نخدم لا فراز الاولى ولا فراز الثانيه وحاولوا انكم لي زوتر فراز تخدموا بوحدكم بلا ما تشوفوا لا ريبونس او ابري علاش صحوا وديك الساعه باش تحاولوا تشوفوا راسكم واش فهمتوا ولا لا. المهم دابا نكملوا رجعوا التمرين ديالنا ونكملوا. اول لا فراز عندنا سلمى et moi sortons de l'école. سلمى et moi كيف ما شفتوا تما دايره لها واحد الفلوريسون يعني بواحد لا كولور دوطخ كولور باش تميز لينا الجمله باش نعرفوا فين هو الجروب دو مو. الجروب دو مو عندنا تماك هي سلمى et moi باش عرفتها حيت عندنا اول مو هو سلمى ودوزيام مو هي موا يعني اللي هي انا سلمى وانا هذه هي المفهوم ديالها داكور. الا عقلتوا خصكم تحاولوا عندنا هنايا لو مو الاول ولو مو الثاني يعني سلمى اي موا عندنا دو مو دونك خصنا نمشيو نشوفوا لي برونو اللي كيخصو لا كاز ديال بلوريال حيت هنا ماشي سينغولي يعني ماشي مفرد حيت عندنا جوج الاسماء دونك كنولوا محسوبين على الجمع بلوريال. في لا كاز ديال بلوريال شفنا قبيله في جو روتيان كاينه نو و فو و ال و il داكور ولكن هنا في الجمله عندنا موا وموا فين كتكون غير مع نو دونك اوتوماتيكمون هاد سلمى اي موا هاد الجروب دو مو غادي ندير لهم واحد الغومبلاسمون باغ نو غتولي عندنا لا فراز نو سورتون دو ليكول. فهمتوا دابا كيفاش كنديروا هاد الغومبلاسمون وفهمتوا كيف قلت لكم قبيله في جوغوتيان الا رشحتوا معايا الجوغوتيان في لاكاز ديال بلوريال فنو عندنا كيلكان اي موا داك كيلكان يعني هنايا اسم ديال اي حاجه اسم ديال بيرسون اسم ديال دي فيل اي حاجه سميت المدن سميت البلدان لي نو اي حاجه بحال هنا عندنا سلمى اي موا سورتون دي ليكول موا كتكون معانو اوتوماتيكمون دونك غنحيدو هذاك الجروب دو مو وغادي نديرو نو سورتون دي ليكول. يعني كاينين غنحاول هنا نعطيكم دي زاستوس باش تعرفوا دغيا تجيكم التمارين كيفاش تخدموهم ساهلين. اول حاجه غتمشيو تشوفوا مثلا هنا لي جروب دو مو ها يعني المجموعه ديال الاسماء بحال هاد الجمله الاولى هذه هنا عندنا سلمى اي موا دونك سلمى اي موا عندنا دو مو يعني غادي يكون عندنا الجمع. اول حاجه خصنا نعرفوا واش عندنا سينغولي ولا بلوريال. الا كان سينغولي غادي نمشيو نشوفوا داك لي برونون اللي كيخصو سينغولي الا كان عندنا البلوريال غادي نمشيو نشوفوا لي نون لي برونون دو كونجيغيزون اللي كيخصو البلوريال بحال هنا عندنا البلوريال دونك مشينا كنشوفوا فين هذيك سلمى اي موا لو نون ديال موا كاينه فنو دونك اوتوماتيكمون غادي نعوضوا داك جروب دو مو باغ واحد البرونون دو كونجيغيزون اللي هو نو سورتون دو ليكول. مفهوم دابا غندوزو لا دوزيام فراز Amy se repose aujourd'hui. Amy se repose aujourd'hui. Donc تما عندنا واحد لا كولور تاي لي ديفيرون في لا فراز هي امين لا كولور اللي دايرها في امين داكور. عندنا امين اول حاجه كيف قلت لكم كنمشيو نشوفوا واش هاد لا فراز سينغولير ولا بلوريال عفوا زعما هاد لو نون هذا واش هو سينغولير ولا بلوريال سينغولير باش عرفت حيت امين سميه ديال واحد الدار يعني لو نون ديال واحد البيرسون سميه ديال واحد الشخص داكو دونك سميه وحده ماشي عندنا مجموعه ديال الاسماء سميه وحده دونك غادي تكون سينغولير داكور. اجي نشوفوا اش من برونون في سينغولير اللي غادي نعوضوه بامين نشوفوا نجربوا من الاول. عندنا جو قلنا كتكون معاها موا تما ما عندناش موا عندنا امين دونك لا ما غاديش نديرو جو تو كتكون معاها توا هنا ما عندناش توا عندنا امين دونك حتى هي لا. ما عندناش ما كتكون معاها لوي
دونك هنا il كتكون معاها lui و elle كتكون معاها elle. دونك بالنسبة il كتكون معاها lui. هنا ما لقيناش lui ولكن عندنا امين. امين كيدير واش مؤنث ولا مذكر؟ c'est-à-dire est-ce que il est féminin ou masculin. دونك masculin يعني مذكر ماشي مؤنث. مذكر يعني masculin. دونك حنا قلنا il كنديروها في masculin. حنا قلنا il كتكون معاها lui. وي متفقه معاكم ولكن ماشي توجور غادي نديرو لوي غير كنعطيكم يعني الا لقيتو لوي في الجمله كتقدروا تعوضوها حتى هي بإل ولكن سي با توجور كتكون لوي. يعني كيف قلت لكم قبيله راني شرحتها في جوغوتيا ملي كنت كنشرح راه قلت لكم يقدروا نلقاو دي نو دي بيرسون. باغ اكزومبل هنا لقينا امين. دونك امين كيف قلنا سانغولير ماسكولين دونك غادي نديرو معاه il. Il se repose aujourd'hui. مفهوم. ندوزو la troisième phrase. La boulangerie ferme chaque lundi. La boulangerie la même chose غادي نعاودو غادي نشوفوا est-ce que il est singulier ou pluriel. les singulier حيت عندنا la boulangerie c'est pas les la. donc là غنشوفوا واش féminin ou singulier. عفوا زعما بغيت نقصد اسكو il est غادي نشوفوا دابا واش féminin او لا masculin. la boulangerie féminin دونك كتكون معاها elle قلنا كنديروها مع الفيمينا. او ابسط حاجه باش تعرفوا هاد لو نون نتوما واش فيمينا او لا ماسكولا. الا شفتوا بحال هنا لا بولونجيري عندنا لا عندنا واحد لو ديتيرمينون اللي هو لا. دونك لا كتكون معاها يعني كتبين لينا بان هذاك لو نون اللي معاه انا راه فيمينا راه مؤنث. الا كانت لا ولا اون اوتوماتيكمون لو نون اللي كيكون حدا كيكون فيمينا مؤنث. الا عندنا لو ولا ان كيكون عندنا ماسكولين يعني مذكر. هادو دي زاستوس باش كنعرفوا مثلا هاد لو نو واش هو فيمينا ولا ماسكولين خصوصا الا كانوا شي اسماء ديال الا كانوا مثلا شي اسماء ما كتعرفوهمش بالعربيه شنو هما بحال هنا لا بولونجيري راه هي فيمينا. دونك غادي ندير لها واحد الغومبلاسمون باغ ال بلا اس يعني ال لي في السينغولير حيت عندنا غير لا بولونجيري وحده عندنا مفرد ما عندناش plusieurs بولونجيري. المهم نكملوا دابا. انا ندير لها واحد الغومبلاسمون باغ ال غادي تولي لا فراز elle ferme chaque lundi. مفهوم. ندوزو لا quatrième phrase. Agnès et toi travaillez bien. la même chose Agnès et toi هنا عندنا toi donc عندنا Agnès et toi عندنا deux mots donc pluriel. toi فين كتكون مع vous automatiquement غادي نغومبلاسيو هاد الجروب دو مو بو vous. vous travaillez bien. بالنسبه لديك الكلمه ديال جروب دو مو يعني مجموعه ديال الاسماء كان خصكم تفهموا بحال هنا عندنا في لا فراز اللي فيها vous ولا فراز يعني البروميير فراز و كاتريام فراز ديال سلمى اي موا. سلمى اي موا عندنا دو مو دونك يولي كنقولوا جروب دو مو. بالنسبه لا كاتريام فراز انس اي توا سي غادي يسموها جروب دو مو. باغ كونطخ امين ولا بولونجيري ما نقولوش عليهم جروب دو مو نو لحتاش ماشي مجموعه ديال الاسماء عندنا سميه وحده اللي هي امين وسميه وحده ديال لا بولونجيري سيتو. بقاو معايا نكملوا دابا لي زوتر فراز. cinquième phrase il y a moi ferai mes devoirs demain. دونك عندنا هنا واحد لو نون اللي هو moi. اول حاجه كيف قلنا كنشوفوا السينغولير ولا بلوريال. هنا سينغولير moi يعني انا كنهضر على راسي انا moi. كاينه في سينغولير moi فين شفنا كتكون مع جو دونك لو رومبلاسمون اللي غادي نديرو بواحد البرونون بيرسونيل اللي هو جو ferai mes devoirs demain. مفهوم. دوزو l'autre phrase عندنا toi choisis un nom à ton chien. عندنا toi تا هي هو السينغولير ولا بلوريال سينغولير و toi كتكون معاها tu دونك غادي نديرو الغومبلاسمون ديال toi par tu غادي نقولو tu choisis un nom à ton chien. مفهوم. دابا l'autre phrase les filles ont dansé toute la nuit.
les filles غنشوفوا واش pluriel ولا singulier. هنا les filles عندنا pluriel باش عرفنا عندنا لي يعني مجموعه ديال البنات ماشي une seule fille ماشي بنت وحده مجموعه ديال البنات. les donc في pluriel عارفين شحال من كاين عندنا من واحد البرونون عندنا نو او فو و il avec s و elle avec s. قلنا بالنسبه لنو كتكون مع واحد السميه ديال يعني quelqu'un كتكون معاها فو عفوا كتكون معاها quelqu'un. المهم كيف قلت لكم بالنسبه للبلوريال عندنا لي برونون اللي كاينين في بلوريال نو vous il avec s و elle avec s. d'accord. بالنسبه فو عارفين كتكون مع واحد quelqu'un et toi يعني السميه ديال شي واحد وكاين واحد لو مو اللي هو et toi بحال كيف قلنا في ليكزامبل قبيله انس et toi. بالنسبه نو quelqu'un et moi. d'accord يعني ليكزامبل ديال قبيله اللي شفنا سلمى et moi. donc هادو لا ما غاديش نديرهم. بقات لينا il avec s و elle avec s. قلنا il avec s كنديروها المذكر يعني لي ماسكولين بلوريال. هنا عندنا لي في عندنا البلوريال ولكن واش عندنا المذكر يعني واش عندنا ماسكولين لا لي في راهما بنات مؤنث ماشي مذكر. دونك غادي نديرو ال لحتاش ال كنديروها بالنسبه للفيمينا وغادي نديرو ال اللي كتكون فيها اس لحتاش عندنا البلوريال. donc la phrase غادي تولي elles ont dansé toute la nuit. مفهوم دابا ندوزو la dernière phrase. les garçons vont à la forêt pour se promener. les garçons pluriel حتاش عندنا لي مجموعه ديال الاولاد. هنا لي غارسون مجموعه ديال الاولاد. دونك كيف شرحت قبيله هادشي في لا فراز الاخرى اللي فيها لي في دونك اوتوماتيكمون غادي نقولوا il بلا ما نبقى نعاود داكشي ديجا يعني بلا نبقى نعاود كاينه عندنا نوفو كل وحده لاش امتى كنديروا راه شرحت داكشي في لي فراز. المهم هنا كيف قلت لكم لي غارسون فون à la forêt pour se promener غادي نديروا لي غارسون غادي نديروا واحد لو remplacement par واحد البرونون اللي هو il avec s car il est pluriel et masculin. donc la phrase غادي تولي عندنا ils vont à la forêt pour se promener. صافي دابا غنكونوا سالينا لو بروميير اكزرسيس. جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان وحاولت نبسط لكم لي فراز باش تفهموهم اكثر. دابا غادي ندوزو دوزيام اكزرسيس سي لا ديرنيير. دوزيام اكزرسيس relie chaque sujet au bon pronom. حاولت نبدل لكم في الاكزرسيس باش ما تملوش اون بليس دو سا تفهموه اكثر. عندنا تما كيف قريت لكم السؤال relie chaque sujet au bon pronom. يعني relie يعني غادي نسطرو اولا غادي نصيلو كل سوجي بواحد البرونون. اوكي لو برونون هنا اللي عارفين حنا هما je tu il elle nous vous il avec s ou nous ou elle avec s. ومني كتبهم في جهة اليمين بالنسبة للسوجي اولا كيتسمى حتى لي نو ملي كتبهم جهة اليمين هي moi اسماء محمد les deux garçons les mamans toi papa et moi زينب et toi. اول سوجي غادي نبداو بيه هو moi. donc moi هو واحد السوجي دونك هاد moi الا بغينا نغومبلاسيوها بواحد البرونون اولا بلاص ما نغومبلاسيوها غادي زعما شنو هو البرونون اللي يمكن لينا نديرو في بلاصه مو ويعطينا لو ميم هو جو. قلنا مو كتكون معاها جو. داكوغ بالنسبه اسماء دونك واحد سي ان برونون اولا سي ان نون دان بيرسون يعني هو واحد الاسم ديال واحد الشخص. اوكي باقي ما عرفناش واش مذكر ولا فيمينا. عندنا هنايا اسم ديال واحد الشخص. داكوغ عندنا اسماء دونك عندنا سينغولير سي با بلوريال يعني عندنا مفرد ماشي جمع. دابا غنشوفوا واش هي فيمينا ولا ماسكولين. فيمينا دونك اوتوماتيكمون غتكون معاها ال سون اس يعني ما فيهاش اس لحتاش عندنا غير وحده اسماء وحده. داكشي علاش انا درتها مع ال. مفهوم. دابا عندنا محمد كذلك c'est un prénom ou c'est un nom d'une personne.
داكور سي ان نون دان بيرسون تا هو اسم ديال واحد الشخص باقي ما عرفناش واش فيمينا ولا مذكر يعني ولا ماسكولا اوتوماتيكمون خاصنا نعرفوا بعدا واش هو سينغولير ولا بلوريال سينغولير كار عندنا غير محمد واحد ماشي بزاف ديال محمد واحد سينغولير داكور غنمشيو نشوفوا اش من برونون اللي مناسب ليه في السينغولير قلنا بالنسبه للسينغولير عندنا جو عندنا tu وعندنا il و elle je كتكون معها moi دونك لا محمد سميه ماشي انا tu لا ميم شوز لا دونك بقات لينا il و elle كنديروها الفيمينا دونك لا غادي يكون عندنا il اللي حتى il هي اللي كنديروها الماسكولا دونك المذكر اوتوماتيكمون محمد غادي نديروها مع il sans s حيت مفرد الا لاحظتوا ديما كنحاول نعاود لكم لي برونون بيرسونيل اللي كيخصو لي سينغولير واللي كيخصو حتى لي بلوريال كنحاول نذكركم فيهم باش اوتوماتيكمون تفهموا تخرجوا زعما من هاد لا فيديو ضابطين داكشي وعاقلين عليه. كملوا دابا عندنا لي دو غارسون عندنا هنا بلوريال لي دو غارسون عندنا قالك جوج الاولاد راه لي دو غارسون جوج الاولاد دونك بلوريال غادي نديرو معاها il علاش ما درتش نو ما درتش فو نو قلنا كتكون معاها موا ما كايناش فو كتكون معاها توا لا بقات لينا il ولا elle كنديروها الفيمينا حنا عندنا لي غارسون الاولاد يعني مذكر غنديرو معاها il افيك اس لحتاش عندنا جوج ولاد ماشي ولد واحد كان ولد واحد غنديرو il بلا اس ولكن ملي كيكون شي عدد كفايت واحد كنديرو اوتوماتيكمون اللي فيهم اس يعني il افيك اس. دابا غادي ندوزو لي مامون داكور عندنا هنا لي مامون عندنا بلوريال فيمينا بمجموعه ديال الامهات دونك فيمينا بلوريال هي ال افيك اس. توا غنديرو مع تو حيت قلنا توا كتكون مع اوتوماتيكمون تو بابا اي موا هنا عندنا واحد الكلمه اللي هي موا فين شفنا كتكون مع نو دونك غنديرو اوتوماتيكمون مع نو. زينب اتوا راه غادي نديروها مع فو اصلا هي اللي بقات الاخرى واخا ما تبقاش هي الاخرى عندنا توا دونك راه اوتوماتيكمون كتكون معها فو كيف شفنا في لي جوغاتيان قلنا كتكون كلكا اي توا كلكا هنا هو لو نون ديال واحد البيرسون اللي هي واحد البنت سميه ديال واحد البنت اللي سميتها زينب وتوا كاينه دونك اوتوماتيكمون غادي تكون فو. وصلنا دابا لنهايه الفيديو كنتمنى تكون استفدتوا معايا اكثر وجاكم هاد الدرس هذا بسيط بديمو لي سامبل بواحد الجوغوتيان او اوسي دي زيكزارسيس بساط بدي فراز لي سامبل ونتمنى نكون وصلت الشرح ديالي لكم وفهمتوا. الا ما فهمت اي واحد اي شي حاجه خليها لي في التعاليق لتحت. المهم نحاول ما نتعطلش عليكم اكثر. الفيديو الجاي غادي يكون تا هو في السلسله ديال لا كونجيغازون. المهم ما بغيتش نجي ونبدا لكم بالتصريف ديال الافعال لي فيرب زعما فليطو بغيت نحاول نضبطوا بعدا هاد لي برونون بيرسونيل باش غادي نصرفوا لي فيرب وان شاء الله غادي تفهموا كاع داكشي اللي جاي مع الوقت. المهم حاولوا تعاودوا التمارين وتعاودوا تراجعوا هادشي ديما باش ديما زعما تبقاو عاقلين عليه ماشي مره وحده وفي الاخر تقولوا لا كونجيغازون كتجينا صعيبه او لا لونغ فرونسيز شي حاجه ما يمكنش نتعلموها. ما كاينش شي حاجه صعيبه الا انت او انت بغيتي تخليها صعيبه اما كلشي سهل وكلشي ممكن غير الا كانت عندك الاراده وكنتي باغي توصل وباغي تنجح في حياتك وباغي تقرا مزيان وتزيد وتحقق كاع الامنيات ديالك والاحلام ديالك راه خاصك تعذب عليهم راه ما كايناش شي حاجه اللي توصل ليها وهي سهله. المهم كنتمنى لكم النجاح في الحياه الدراسيه ديالكم وتبارطاجوا هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا وتعم الفائده اكثر. الى اللقاء فيديو جاي ان شاء الله.